بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم اليوم في نصيحة جديدة. نصيحة اليوم رجعنا لكم في واصلين في السلسلة بتاع نصيحة اليوم كنصيحة نعتبروا رواحنا كملنا الفورماسيون متاعنا، كملنا حصص متاع التكوين متاعنا، بمعنى درجنا في لي 4 كومبيتونس المعروفين. كومبيتونس الأولى، وكملنا الثانية، كملنا التروازيام كومبيتونس وكاتريام كومبيتونس، يعني الفورماسيون جزئيات التكوين تعرفنا عليها. وبالطبيعة كل كومبيتونس فيها دي سو كومبيتونس تعرفنا على جزئيات التكوين الكل. وبالتالي الكانديدا نجم نقولو حاضر باش يطبق اللي تعلمو في امتحان رخص السياقة. كما نعرفو الإكزامان متاع رخصة السياقة فيه 3 فاز: première phase، deuxième phase، troisième phase. لكن لي كومبيتونس اللي تعلمناهم هذوكم باش توظفهم في لي فاز هذوما، باش توظفهم في لي 3 فاز هذوما. باهي، الممتحن لو جور ديكزامان باش يجي يعمل فيريفيكاسيون هنا وهنا وهنا. إذا كان لي 3 فاز سون فيريفي وفاليدي لي كومبيتونس الكل باش يصرح بالنجاح المترشح. ولذا كنصيحة، بعد ما تعرفت على جزئيات التكوين وعملت نموذج متاع سيركوي من سيركويات، يعني تقريبا 20 دقيقة دورت انت والمونيتور، تعرفت على كيفاش السيركوي من سيركويات، فهمت الموضوع كيفاش، يعني 20 دقيقة باش تصير، يعني باش تعدى على 3 فاز اللي حكينا فيهم تاع الإكزامان تاع البيرمي. من المحبذ بعد المرحلة هذه اللي هي أنا في نظري هنا أهم مرحلة، نتعداو لي زيكزامان، مرحلة لي زيكزامان بلون. لي زيكزامان بلون مهمين للغاية. علاش؟ لأنه في نظري أنا عبارة عن بيلون لسياقتك، بيلون تعرف بيه سياقتك وين تعثراتك وين الحاجات نتاعك الباهية، يعني لي بوان فور نتاعك و لي بوان فيبل. وبالتالي لي زيكزامان بلون مهمين للغاية، وكما حكينا هو كما البيلون نتاع البدن بالضبط في التحليل، يخرج شنيا عندك مشاكل صحية. يعني عملنا ان اكزامان بلون، بعد ما كملنا ان اكزامان بلون يا حبذا تعرف لي بوان بوزيتيف تاعك او ايجابياتك وسلبياتك، باش الايجابيات هذيك نحافظوا عليها والسلبيات هذه نعالجوها. مفهوم؟ وبالتالي لي زيكزامان بلون السوايع الاخرانيين مهم برشا، خاطر في طول الفورماسيون احيانا تكون الكومبيتونس بيان فاليدي بالكدا، احيانا لا ماهيش معناها مش متأكد 1000% اللي هي فاليدي. يعني المونيتور بالطبيعة باش ما يعطلكش يكمل بيك الفورماسيون، تتعرف على جزئيات ثم يقولك بالكش بطول السوايع تتحسن الأمور هذيك. وبالتالي من الأحسن إنك في الإكزامان بلون تفهم لي بوان بوزيتيف نتاعك و لي بوان نيجاتيف، لأنه لهنا في الامتحان هذا التجريبي باش تحصل برشا فوائد. إما إنك باش تنجح في الإكزامان بلون وبالتالي تزداد ثقة في نفسك، تزداد ثقة، أو إنك باش تطيح في الإكزامان بلون باش تتعرف على الأخطاء، تتعرف على أغلاطك. مفهوم؟ باش تعرف على أخطائك وبالتالي شنو باش تعمل؟ باش تتعرف على أخطائك تعالجها في سوايع منفردة. مفهوم؟ بالطبيعة منكثروش برشا من لي زيكزامان بلون، مش نعملو 20 إكزامان بلون تولي معناها مملة الحكاية، موراهاش فايدة. 5 إكزامانات بلون على الأكثر،
على أكثر 5 إكزامان بلون، معناها يتحول المونيتور إلى ممتحن معاش يدخل إلا بطبيعة تدخلات في الخطر انترفونسيون على الفولون ولا على البيدال ويوفى الامتحان، واضح. إذا كان كملت للآخر فازدياد الثقة وتدخل معناها مرتاح أكثر للإكزامان بلون الإكزامان الحقيقي. هذا هو كنصيحة، نتقابل إن شاء الله في نصيحة جديدة. السلام عليكم ورحمة الله.